السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي في موضوع جديد من مواضيع السنة الخامسة ابتدائي، فرض الفصل الأول في مادة اللغة الفرنسية. قبل ما نبدأ ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس وتضغطوا على زر الإعجاب في حال ما إذا استفدتم من الشرح. ويلا بسم الله نبدأ بالنص. Visite à Alger. L'été dernier, j'ai visité la ville d'Alger. J'étais émerveillée par sa beauté et son charme. C'est un endroit magnifique. Ses paysages étaient merveilleux, ses forêts féeriques et ses plages calmes. Je suis allée dans de nombreux lieux touristiques tels que le musée des Beaux-Arts, la Casbah, le mémorial du Martyr et le jardin d'essai. Le climat était aussi chaleureux que ses habitants accueillants et sympathiques. Je me suis bien amusée. Je vous recommande fortement de visiter Alger la Blanche. هنايا النص راه يهضر لنا على فيزيت ا ألجي، زيارة للعاصمة. هنا واش قالوا لنا ليتي ديرني، يعني الصيف اللي فات فيزيتيت ألجي، رحت لألجي وعجبتني بزاف، جيتي ايميرفي يعني تشوكيت في الجمال تاعها وفي الشارم اللي عندها. سي ان اندروا مانيفيك، بلاصه بزاف شابه، المناظر الطبيعيه تاعها تانيك شابين، لا فوري تاعها شابه، لي بلاج تاعها جايين كالم هادئين. ورحت لبزاف تاع اماكن السياحيه، مثل لو موزي، المتحف تاع لي بوزار، القصبه، وهذه ميموريال دو مارتير، مقام الشهيد. اي لو جاردان ديسي، هذا الجاردان كاينه في الجي اسمها جاردان ديسي. الكليما كانت بزاف، كانت سخونه، ايتي اوسي شالورو كو سي زابيتون، يعني كانت مليحه كيما لي زابيتون تاعها. لي زابيتون تاعها تانيك يعني الناس اللي يسكنوا فيها تانيك كانوا بزاف ملاح معنا وسامباتيك. جو مي سوي بيان، بزاف استمتعت، وننصحكم باش تروحوا تضربوا دوره في الجي. هذا على واش يهضر لنا النص. شرحنا النص، نروحوا دروك للاسئله. هنايا عندنا comprehension de l'écrit. قالوا لنا quelle est la ville visitée، يعني شايله هي المدينه اللي فيزيتوها. هنايا هادي كي يعطوكم سؤال كيما هكا تلقاوه في العنوان فيزيت ا الجي. هاد الفيزيت وين كانت، الزياره مين كانت ا الجي. quelle est la ville visitée، نقولوا la ville visitée et نديرو دو بوين الجي. من بعد قالوا لنا ريبون باغ فري او فو. هادو فري او فو نديروهم من النص، يعني نقراو النص نفهموه نروحو نجاوبو على فري او فو. واش قالوا لنا؟ قالوا لنا جي فيزيتي لا فيل دالجي لا سيمين ديرنيير. نروحو نشوفو في النص واش قالوا لنا. شوفوا في النص واش قالوا لنا. قالوا لنا ليتي ديرنيير، يعني الصيف اللي فات. وهنا واش قالوا لنا؟ لا سيمين ديرنيير، يعني السيمانه اللي فاتت. لا، هنايا نقول لهم يا ودي راكم غالطين، هنايا فو. بعد قالنا سي فوري ايتي فييريك، يعني هكا كانت خياليه لي فوري تاعهم، الغابات تاعهم. نروحو نشوفو في النص. هيا لا عاطينا هنايا، دائما نروحو نشوفو في النص غادي نلقاو الجمله تاعنا. هنايا سي فوري فييريك، معناتها هادي واه كاينه منها، هادي فغي. من بعد واش قالوا لنا؟ قالوا لنا لو ميموريال دو مارتير سو تروف ا تيبازا. مقام الشهيد جاي في تيبازا؟ لا، مقام الشهيد جاي في الجي. فهنايا نقول لهم يا ودي راكم غالطين. ها ولا قالوا لنا، قالت لنا لو ميموريال دو مارتير هنايا في النص، ياك راهي مكتوبه. من بعد قالوا لنا relève du texte le synonyme du mot merveilleux. merveilleux معناتها بزاف شباب، شباب بزاف. فلو مو هنايا اللي راهو في النص عنده نفس المعنى هو مانيفيك. هيا لا سي ان اندروا مانيفيك، يعني مكان بزاف شباب. فهنايا merveilleux معناتها مانيفيك. خلاص جاوبنا على هذا السؤال. نروحوا للسؤال اللي بعده. واش قالوا لنا؟ قالوا لنا relève du texte un complément circonstanciel de temps et un complément circonstanciel de lieu. معناتها نخرجوا من النص سي سي تي و سي سي ال.
قلنا سي سي تي هو اللي يعبرنا على الوقت. سي سي تي هنايا وين راهو؟ هاي لا في الاولى كاع ليتي دغني. في اغلب الاحيان نلقاوه في البديه، لاخاطش في البديه يقولوا لنا وين تا فيزيتينا هاد المكان. فهنايا ليتي دغني هو سي سي تي، فهنايا نقولوا سي سي تي ليتي دغني. هاولا هنايا بقى لنا سي سي ال. سي سي ال قلنا لي يكون قدامه انديكاتور دو ليو باش عاد نجبدوه، ماشي برك يعبرنا على المكان، قدامه انديكاتور دو ليو. من بين لي زانديكاتور دو ليو المعروفين هما دون، دون، بخي، لوان، هادو. فهنايا وراهي عندنا دون كاين اللي يجي وراح يجبد لك مثلا يقول لك لا فيل. هنايا جي فيزيتي لا فيل، واه لا فيل تعبرنا على المكان ولكن ما قدامهاش انديكاتور دو ليو، ما نجبدوهاش. حنا نروحو نجبدو عفسه اللي نلقاو قدامها دون. هنايا هيا لا دون، دون هادي انديكاتور دو ليو تعبرنا على المكان. اللي من موراها دو نومبرو ليو توريستيك، هادي هي هادي سي سي ال دون دو نومبرو ليو توريستيك. نروحو نكتبوها. قلت لكم حزوا بالكم اللي نتلاقاو قدامها انديكاتور دو ليو، ليو توريستيك. ان شاء الله ندير لكم ريفيزيون جينيرال على كاع واش دينا في الفصل الاول، هكا تروحوا تشوفوهم وتفهموا كامل الدروس، من بعد تجوا هنايا وتحلوا المواضيع هكا باش تجيكم سهله ان شاء الله. بعد قالوا لنا غوليف دو تكست، تاني غوليف دو تكست. واش قالوا لنا نجبدوا ان ادجكتيف كاليفيكاتيف ابيتيت، وتانيك ان ادجكتيف كاليفيكاتيف اتريبو. واش الفرق بين هادو زوج؟ في زوج ديزاجيكتيف، يعني في زوج هما صفات، في زوج يعبرونا يوصفونا كاش حاجه، بصح كاين فرق بيناتهم. هادي اتريبو يكون قدامها لي فيرب ديتا اللي لازم نحفظوهم، هما اتر، سومبلي، كاين بزاف. قلت لكم ندير لكم الريفيزيون نديروهم كامل، خصنا نحفظوا لي فيرب ديتا. ابري كي نشوفوا ادجكتيف، كي نشوفوا صفه من المورا فيرب ديتا صاي نجبدوها اتريبو. منين نشوفوا ادجكتيف من مورا اسم يعني توصف لنا غير الاسم اللي قبلها، هادي نقولوا عليها ايبيتيت. نروحوا نحوسوا في النص. هنايا هيا لا وحده ايميرفي، واش كاين قدامها؟ ايتي. هذا ايتي شاوله هو اتر، عفوا هكا باش تشوف ايتي واش له هو اتر. هذا اتر في فراه في لامبارفي مصرف، حنا ما يهمناش فراه مصرف، المهم يهمنا بلي هذا اتر. اتر من لي فيرب ديتا، واه اتر من لي فيرب ديتا. وانا هنايا من موراها عندي ادجكتيف، ايميرفي هي ادجكتيف، اما لا هذه ايميرفي هذه adjectif qualificatif attribut، لاخاطش راهي مورا verbe d'être اللي هو être. نجي هنايا انايا ونكتب émerveillé. هاي الادجكتيف الاولى. دروك خاصنا ابيتيت. هاي لا ابيتيت مانيفيك، لاخاطش عندنا ان اندروا ماشي فيرب، ماشي فيرب ديتا، عندنا ان اندروا عندنا اسم. فهنايا مانيفي ان اندروا مانيفيك، فهنايا مانيفيك هي adjectif épithète نديرو مانيفيك. خلاص كملنا من هاد الاسئله. من بعد واش قالوا لنا؟ قالوا لنا كونجوغ او باسي كومبوزي. ياك قلنا الباسي كومبوزي هو لوكسيليير اتر ولا افوار في البريزون دو لانديكاتيف بلس لو بارتيسيب باسي. اتر و افوار قلنا في البريزون دو لانديكاتيف اللي نحفظوهم، بصح لو بارتيسيب باسي تاع بروميي جروب و دوزيام جروب ساهلين، تروازيام جروب ما عندناش كي نديرو اللي نحفظوا الافعال المهمين واللي يتكرروا، ولكن تاع البروميي دوزيام جروب ما نحفظهمش. بروميي جروب نديرو غير او اكسون، دوزيام جروب اي. هذا مكان. نروحو نشوفو. هاي الجمله الاولى قالوا لنا لي فاتور رالونتير ا لونطري دو لا فيل، والزوجه تو تايي لي روزي. هنايا عندنا لو فيرب رالونتير، سي ان فيرب دو دوزيام جروب. لي فيرب دو دوزيام جروب قلنا كيفاش نديرو البارتيسيباسي تاعهم، اي مع تالي. لي فيرب دو بروميي جروب قلنا كيفاش نديرو البارتيسيباسي تاعهم، او اكسون. خلاص هادي عرفناها. من بعد نجو لي فواتور في السنغولي، في وحده برك شنقولوا لا فواتور، نقولوا اون فواتور. معناتها هذه فيمينا، بصح فيمينا كاين منها بزاف. كي تكون فيمينا وكاين منها بزاف معناتها راهي تعوض لنا
elle avec s. فهنايا لوكسيليير غادي نستعملو هنا avoir وهنا avoir. فاش نستعملوهم avoir هادو لي فيرب. فهنايا كي نجي نصرف عندي avoir مع elle avec s كيفاش ندير لها on. هاي درت لها on. من بعد الفيرب تاعي خصني ندير له participer نكمل بالاي. فهنايا ندير ils ont ralent ونجي نكتب بلون اخر اي. هذا هي الترمينيزون تاع بارتيسيباسي. هذا مكان سهله مهله. الزوجه عندنا تو هذه سهلوها علينا عطاونا نيشان تو. فهنايا تاي تانيك نستعملوا معاها افوار. تو مع افوار كيفاش تولي تو برافو تو يا تايي. من بعد الترمينيزون تاع لو فيرب هذا او اكسون. هذا مكان. بعد واش عندنا لا برودكسيون ايكريت. واش قالونا tu as visité une ville touristique. زرت مكان سياحي. raconte tes souvenirs de cette visite en 4 à 5 phrases. يعني احكي لنا على هذا المكان على الذكريات تاعك في 4 ل 5 سطور. واش قالونا n'oubliez pas de écrire le titre. لازم نكتبوا le titre bien sûr. utiliser la première personne du singulier. يعني لازم نستعملوا je هي الاولى كاع. حنا وعندنا je tu il. je هي تاع السينغولي هي الاولى. معناتها هنايا راهو طالبنا كي يقولوا لكم هكا معناتها راهو قايل لكم استعملوا je لاخاطش انني نحكي على روحي فلازم نستعمل je. ومن بعد قالوا لنا conjuguer les verbes au passé composé. نصرفوا الافعال تاعنا في الباسي كومبوزي. علاه لاخاطش هذا حدث سابق ديجا صرا. عاونونا وعطاونا اد توا دو لا بواط ا اوتي. عطاونا لا بواط ا اوتي. دوك نوري لكم كيفاش نخدموا باراغراف بلا بواط ا اوتي. كيفاش نخدموا باراغراف تاع فيزيت ان ليو توريستيك. ساهل ماهل. تقدروا كاين دي فراس تقدروا تحفظوهم كاين دي فراس تقدروا تتعلموا كيفاش تكتبوهم. يلا بسم الله نبداو. قالونا نديرو تيتر. حنا نخيروا الاولى. عطاونا طون عطاونا نو عطاونا فيرب عطاونا ادجكتيف. معناتها هادو هما احنا غادي نستعملوهم. غادي نستعملوا من 4 ل 5 اسطوره. في البدايه احنا خصنا نخيروا هادينا. خصنا نخيروا شاهي الحاجه اللي فيزيتيناها. فيزيتينا جاردان ولا زو ولا بارك ولا موزي ولا المهم راهم عاطينا بزاف. حنا واش نخيروا؟ غادي نخيروا بارك. خلاص كي خيرنا البارك معناتها العنوان تاعنا كيفاش غادي نستعملوه. غير يقول لكم هكا العنوان ديروا فيزيت معناتها زياره او بارك. هنا زياره للبارك. هذا هو العنوان تاعنا فيزيت. دائما العنوان تاعكم ديروا فيزيت وديروا من موراه المكان اللي راكم باغيين تزوروه. خلاص هذه سهله. درنا العنوان خلاص. نجو هنايا اكريغ لو تيتر ونقولوا لهم درناه. نستعملوا دروك جو الاولى كاع اللي نديروها نستعملوا لو طون وينتا. هنايا قالونا بوندون لي فاكونس يعني وقت العطله. هنايا لاني ديرنيير العام الماضي. وهنايا لا سيمين باسي الاسبوع الماضي. حنا نستعملوا بوندون لي فاكونس. فوالا نجو هنايا ونستخدموا بوندون لي فاكونس. نقدروا نستخدموا اي طون عطاوه لنا. المهم تحفظوا بلي نبداو بلو طون بوندون لي فاكونس. نديرو فيرغول نديرو فاصله بوندون لي فاكونس باردون. بعد نقولوا جي نقدروا هنا نستعملوا هاله جي فيزيتي ولا جو سويز الي ولا جي فو. هادو كاع لي فيرب نقدروا نستخدموهم. انا خيرت جي فيزيتي. نيق نصرفوا لي فيرب تاعنا واش قالوا لنا في الباسي كومبوزي. هايا لا باسي كومبوزي لو فيرب افوار مع لو بارتيسيباسي لوكسيليير بلوتو. هنا جي فيزيتي ونقولوا لو بارك دالجي. نقولوا لو بارك تاع واش هذا لو بارك دالجي. نخيروا اي حاجه من عندنا ما يهمش. مش عارفه انا اللي كاين بارك في الجي ولا لا. نقولوا لو بارك دالجي ولا لو بارك دو تيبازا ولا اي مكان حنايا بغيناه. نديروا نقطه. هانا درنا لا فراز الاولى. درنا لا فراز الاولى سهله مهله. نديروا لو طون تاعنا من بعد نديروا جي فيزيتي ولا جو سويز الي ونحطوا المكان اللي غادي نروحوا ليه. خلاص درنا الجمله الاولى تاعنا. الجمله الزوجه تاعنا واش نديروا؟ نديروا ماجيسكول في البدايه في لا فان ان بوين. هذه ما لازمش نساوها. بعد نقولوا سي ان نوندغوا
هذه تقدروا تحفظوها وتحطوها كامل في لي فيزيت تاعكم. هو مكان رائع، هاد العفسه تندار في كامل الفقرات اللي ديروهم. سي ان اندروا غادي نستعملوا منها من لي زادجيكتيف مانيفيك، يعني بزاف شباب. نجو هنايا ونكتبوا مانيفيك ونديروا نقطه. هذه لا فراز الزوجه تاعنا. نزيدوا لا فراز الثالثه تاعنا. واش نقولوا؟ عطاونا لو فيرب فوار. لو فيرب فوار كيفاش يولي بارتيسيباسي تاعو هو فو. هذه اللي كنحفظوها باللي فار تولي فو. فهنايا اش نقدروا نقولوا هنايا نديروا ماجيسكول خاطر عندنا بوين. جي فو، شفت. جي فو هذه نقدروا نحفظوها. وش شفنا على حسب المكان اللي رانا فيه. هنايا بارك ماش راح يكون فيه، راح يكون فيه اشجار كبيره. مثلا نقولوا جي فو دي، هنايا عملاقه هايله، ايمونس عملاقه كبيره بزاف. فنقولوا جي فو دي زيمونس، نزيدو اس خاطش ال ساكور اربغ. شفت اشجار كبيره وندير نقطه. هيا لا الجمله تاعي الثالثه، خصني فقط جمله رابعه ونقدر نزيد الخامسه، نقدر ما نزيدهاش. من بعد نعاودو نقولو تانيك j'ai vu des belles fleurs. des belles هيا لا عطاونا هما قالوا لنا استعملوا بو ولا بال. حنا نستعملوا بال ونقولوا j'ai vu des belles fleurs، يعني شفت ازهار جميله. فهنا خلاص درنا 1 2 3 4، درنا 4 تاع لي فراس بلو تيتر. لي فيرب درناهم في الباسي كومبوزي، استعملنا جو درنا كامل واش مطلوب منا. خلاص ها درنا كامل واش مطلوب منا. فانا نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الموضوع. نتلاقاو في موضوع اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.